أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا باطلا سبحانك
سبحانك فقنا عذاب النار. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن والتين والزيتون وطور سينين. والبلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. سبحان الله. ما شاء الله. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم. جزاك الله. ما شاء الله. جناب محترم المقام قاری ذیشان حیدر صاحب خوبصورت انداز کے ساتھ آواز کے ساتھ
कुरान हकीम की आयात बय्यिनात की तिलावत से हमारे कुल्ब व ज़हन को मुनव्वर फरमा रहे थे। हम खुद्दाम दरबार आलिया मोहम्मदिया